تدرون 88 اللي بكربلاء هو نفسه فتح بالكرادة بشارع 42، وعندهم بوكسات رهيبة، ضروري تجون تجربوها. اذا كنتوا بالكرادة وببغداد تعالوا جربوهم، ومسوي لكم ترندات جديدة من الاكباس. جربنا تشيتوس box والدريتوس box، ضروري تجون تجربوهن ورانا. احلى شيء بهاي البوكسات انه غرقانات بالصوصات مثل ما تشوفون، وبعدها يجي الشيبس والدجاج المقرمش. عرض الصيف من 88 فرع الكرادة، الريزو chicken burger كلها ب 10,000 دينار بس. كل لفاتكم تطلع تبقى حارة. شوف لي اياها بالحماية من 88 فرع الكرادة. حتى نسوي meat hot dog لازم نجيب اللحم المثروم وال hot dog ونقليها، وبعدين صوص ال mustard، وراها راح تطلع عندنا بهالطريقة هاي. وهاي اللفة انا كلش حبيتها وراح ادمنها. وهنا البوب كورن، تجربون البوب كورن. واكيد من اجل 88 برجر لازم اجرب كل الصلصات مالتهم، وانا مجربها اكثر من مره، طعمهم طيب، وال triple burger مالتهم وال crunchy burger مالتهم فد شي عالمي. وهاي للعظامه، ضروري تجون تجربون البرجر مالتهم باللحم العراقي بال triple، وثلاث شرايح لحم وجبن، وتنزلون صوص عسل وياها، وبعدها تكرزون بالاجنحه الباربيكيو. وانصحكم لا تنسون تجربون الذرة المحمصه بالزبده، فد شي رهيب، الاختراع عظيم ويفوز. اكيد مكانهم بالكراده 42، وعندهم توصيل تقدرون تطلبون منهم.